عندك many accounts. Yes، صح، عندي. نستخدموا عادة كم فيه حاليا؟ عندك أربعة أو كم؟ عندي ثلاث، ثلاث. ثلاث. ايه، عندي حساب شغل وحساب خاص وحساب PayPal. لا، أتحدث عن البطاقات الائتمان. ما هم ثلاثة، ايه، ثلاث بطاقات عندي، ثلاث بنوك. لا، إيه؟ أربعة اسمع. لا والله ثلاث. أنت متأكد؟ والله ما في أربعة، والله ثلاث. ممكن اسماعيل، ما اسمع اسمع، بدي أقول لك شغلة عني. شوف شوف، بدي أقول لك شغلة عني. أنا بجاوبك الدغري المضبوط. لا، أنا بدي أمشي معاه للآخر. أنا بكرة مش راح أنام، راح أضلني صاحي، راح أفتح live لأشوف شو بده إسماعيل مان اللي جننتوني فيه وتقولوا لي انزل، أشوف بده يطلع بإيده يسوي لي شيء ولا لا. عندي ثلاث بنوك والله، مش أربعة، ثلاث. Okay، ثلاثة. ايه، ثلاثة. جيد، جميل. في عندي، بس شوف، عندي عشان ما أكذب، عندي واحد بفلسطين، بس صراحة شوف يعني لما روحت السنة هذيك، روحت السنة الماضية، فتحته ويعني حطيت فيه مبلغ قليل ويعني بطلت، يعني ما مش عارف، تعرف صعب تحويل. أنا ظهر لي حاليا، أنا ظهر لي في المعلومات الأولية عندك أربعة باسمك. هسه بدك تحسبوا هذا الرابع. Okay تمام. إذا عندك أربعة. أنا والله نسيه، بس والله هسه ذكروني فيه. تمام، أربعة. Okay حلو. Okay. لأنه هنا يعني موقعك مغير، يعني فرنسا، ما فهمت شيء أنا. أقوى هاكر أريد. حيك يا الباتشينو. Okay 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 okay. انا اقول لك، انا اقول لك، انا اقول لك، انا حسابي مشرفي عايش بفرنسا. ايوه. عشان هيك طلع عندك هذا، بس انا ما بعرف كيف طلع 61. طالع France و OS 17 اخر اصدار، ودخلت بسفاري.